درجه. كنحط عليها هاد السيروم هذا، هاد hyalurone، هو بحال جيل ماشي سيروم، هو gel hyalurone زوين بزاف. باش كنخدم هذيك الماكينه، بلا هذاك الجيل الماكينة ما تخدمش. ضروري خص الجيل يتحط عليها عاد كتخدم، لان كتدخلك ال hyalurone للوجه. هو زوين، hyalurone زوين بزاف لسطح البشره، كيعطي لك واحد النضارة وفي نفس الوقت كيسرح لك البشره، كيحيد التجاعيد، هذوك التجاعيد الرقاق. وهكا كنبقى. في العادة كديري كل جهة كديريها 15 دقيقه. انا كندير هنا بالحق ما كنبقاش 15 دقيقة معكم في الكاميرا، كنطفي الكاميرا، كنكمل 15 دقيقه، كنشعل الكاميرا، عاد كندير الجهة الاخرى عاوتاني.